سلام خواتاتي، واش راكم؟ واش راكم مع الصحة؟ واش راهم وليداتكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكون الصحة بخير. قبل ما نبدا الفيديو خواتاتي، حبيت نترحم على ضحايا حادث بومرداس، ربي يرحمهم برحمته الواسعة يا رب العالمين، وربي يصبر اهاليهم، اللهم امين يا رب العالمين. قدر الله ما شاء فعل. هذه هي خواتاتي، جيتكم بروتين مسائي خواتاتي، روتين متنوع واجابه على اسئلة بعض الاخوات اللي قالوا لي ورينا المطبخ تاعك، اخرين قالوا لي ورينا كيفاش راكي كيقول لك منظمة المطبخ تاعك. المهم كملوا الفيديو للاخير، راكم تشوفوا واش كيقول لك. ان شاء الله نكون لبيت لكم رغبتكم ونوري لكم واش كيقول لك، واش قلتوا لي، واش وصيتوني خواتاتي. هنايا راني مع روتين مسائي خواتاتي. هنا راني حنحط الكوفيرطات هذوك اللي غسلتهم طبقتهم وباش نديرهم في الخزانة. الحق تاع ربي كنت راح ندسهم هكذاكي، كيقول لك نرجعهم لبلاصتهم هكذاكي بلا ما نصورهم. اي واحد الاخت قالت لي ورينا كيفاش، قالت لي في الاخر في الصفحة تاعي قالت لي بلي وري لي كيفاش راكي دايرة الفراش تاعك وراكي حاطاتيه وراكي. المهم قلت منها نرجع الدوزان تاعي هذاك اللي غسلته فراشي ونصور لاختي، ما ان شاء الله ما خلي في حتى وحده في خاطرها حاجة. هذه يا خواتاتي هنا راني دايرة اختي، شوفي هنا راني سرجه كوفرطاتي هذوك كامل راهم مغسولين ومنقيين برك، هذوك اللي كان يتغطى بهم الزوج تاعي من ذاك برا في هذيك الفترة تاع الغبار وكلش، اي غسلتهم. وانا كنت نرجع فيهم تفكرت الاخت اللي قالت لي ورينا، هاني وريت لك اختي. وهذو المخايد واش رايكم فيهم خواتاتي؟ يعني نحيت هذوك وعاود درت هذو الحق تاع ربي مخيطتهم انا، وقلت راني نصور مع خواتي. شفتوا الصفوريه هذيك تاع المخدة ما حبش تنحى لي لا بلا جافي لا بحاجة واحدة اخرى. المهم خواتاتي رفدت الفراش، هنا روتين مسائي معوله على التسياق، معوله على الحالة، مع ديما نقول لكم ربي يقدرنا خواتاتي ويقدركم ان شاء الله يا رب العالمين. المهم ان شاء الله كي ندير لكم فيديو ان شاء الله تتنشطوا برك، انا نحبكم كي تتنشطوا. هذه يا خواتاتي هنا ثاني عولت على الرياشه هذه، كل واحد واش يقول لها. المهم ما عليناش، قلت نمسحها من الغبار هذاك، على بالكم كي تكون تجي في الريح تطلق لك الغبار هذاك يجبناه مع دمولها صافي، ما مسحتها ما والو. اي كنت راح نمسحها، قال لي الزوج تاعي ما تمسحيها ما والو بالك تخسر. قلت له ودي راني نعرف نفتحهم ونسكرهم، خاطر حنا كان الاب تاعي ربي يرحمه ويوسع عليه كان يخدم هذو الصوالح نعرف لهم. هيا جبدتها مسحتها ونشفتها مليح مليح ورجعت ركبتها لبلاصتها. هذه اخواتاتي قلت كل حاجة نصورها مع اخواتاتي، خاطر كل ما تمسحيهاش هكذا الغبار يقعد كاع يجي ليك. وانا عندي بنتي عندها الحساسية، سما كي تشعليها تولي تعطس منها تولي. هيا مسحتها وقالت لي بنتي تقول جبتيها جديدة. هذه هي اخواتاتي. وقبل من كي يقول لك رانا نكملوا في الفيديو، وحبيت لواحد الاخت تعليق تاعها قالت لكم بدعوا لي للزوج تاعي بالهداية. يا اختي ربي يهديه ان شاء الله، ربي يهديه لطريق الصواب، ربي يهديه لوليداته ويهديه ليك انتيا، وان شاء الله كيقول لك ربي يجيب لي فيها الخير. هذه هي اخواتاتي، خاطر الهموم كما يقول لك الهموم كثرت والله، راكي الواحد يقول لك يسمع اللي ما سمعتش، ماشي زعما من التعليقات برك ولا من بعاد الناس اللي بعاد ولا، والله العلي العظيم ربي هو اللي راه شاهد على كلامي، من اقرب الناس رانا نسمعوا ورانا نشوفوا، حتى في ديارنا راه عندنا ظروفنا. يعني الواحد راه وشني كاين قال لك درجات، كل واحد وظروفه، كاين اللي عنده شوية، كاين اللي عنده بزاف، كاين اللي مساكن اللي تحس رواحهم تلحق لهم الحد الادنى باللي خلاص ما قدروش عليها وما لقاوش عليها وين. ربي يجيب الخير يا اختي، ربي يهدي لك الزوج تاعك ان شاء الله، وتجيني في التعليقات تقولي لي راه الزوج تاعي هداه ربي. هذه يا اختي ان شاء الله نتمنوا حنا الخير برك لبعضانا، خاطر كيما عندي عندك، كيما اللي راها عندك ممكن تولي عندي انا. هذه هي، ماذا بينا نحسنوا عون بعضانا. هذه هي اخواتاتي، نحسنوا العون ونقولوا يقول لك ربي يحسن عون كل واحد. هذه هي اخواتاتي. شفتوا هذاك الجير اللي في الباب اللي قعد لي ديك النهار، ديك الصبيغه هذيك، المهم قعدت نحك فيها بالبالي. ذاك النهار شوية كنت تعبانة ما حكيتش الباب، سيقت برك، واليوم قلت منها نسيق ونحي هذاك الاخر، حكيتها بالبالي وعاودت لها بالشيتا، حكي حك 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 نقي الحالة. مع بناتي قاعدين يعاونوا فيا، يدوروا معايا، مدي جيبوا ذيك، مدي لي ذيك، مدي لي ذيك، راكم عارفين. ربي يحفظهم ويحفظ لكم وليداتكم يا رب العالمين. هذه يا خواتاتي، والله هذا الباب هايل جاي رطب، شغلك تحكي والله يرجع يشعل، الله يبارك. هذيك بنتي ثاني قاعدة تعاون فيا الحق تاع ربي. وهنايا راني قلت لكم عولت على التسياق، المهم حكيت الباب من القدام، وزعما من كي سكرت الباب زدت عاودت حكيته. شوفوا كيفاش رجع، والله هايل. même كي تكبي الماء زعما ما يشربش هذاك الماء ويتشمخ. قعد لي هذا كرسي صغير انا نقعد عليه، ثاني بناتي يقعدوا يلعبوا ويقعدوا عليه. قلت والله نغسلو، انا ما نخلي والو، كي نعود نغسل ولا نجبد كلش اللي في طريقي نجبدها. انا دوكا نسرع لكم الفيديو، سمحوا لي خواتاتي، خاطر قلت باش ما يجيكمش الفيديو طويل وما تملوش. المهم ان شاء الله تكملوا الفيديو الاخر اللي وصيتوني على الكوزينة وقلتوا لي ورينا كيفاش راكي منظمة المطبخ، وراني حطيت لكم خواتاتي، وان شاء الله راني نكون لبيت لكم رغبتكم. هذه هي خواتاتي، شوفوا هنايا راه الغسيل والصوابن والحالة، ما عندي ما نقول لكم الحق تاع ربي. انا نقول لكم صراحة، انا نقول لك على نفسي، انا كي نكون نغسل هك ونقي وترجع داري كي يقول لك تشعل هك من قبل ما نبدا القناة خواتاتي، والله لا قبل ما نبدا القناة نحس بواحد الراحة، بواحد الحلاوة في داري. ما عندي ما نقول لكم. هذه هي d'origine تاعها هكا، ماشي مغبره ولا. شوفوها راني نقلب معاكم هذه، تشوفوا هي ماشي مغبره. والاخوات اللي قالوا لي بلي خلينا نسمعوا صوت التسياق وصوت المصلحة وصوت الثانية، راني لبيت لكم رغبتكم. دوكا نبدا نسيق وخليكم خواتاتي تسمعوا كلش. هذه خواتاتي رفدت كلش، طبعت هذيك ال coiffeuse لهيه، الاخر لهيه، مسحت التلفزيون. المهم حاجة ما منعت مني اليوم، مسحت حتى الخيوط هذوك. الحمد لله ربي يدوم علينا نعمه الصحة، ربي يدوم علينا نعمه الصحة. وكاينه الاخت نوره ما ننساهاش، نقولها ربي يشافيك. ذاك النهار قالت لي بلي راني تعبانة وراهي مريضه، نقولها ربي يشافيك ان شاء الله يا رب العالمين، ويشافي كل وحده راهي مريضه وكل واحد راه مريض. ندعو لبعضنا، رانا خاوه في هذه الدنيا. هذه هي. والاخت جود زروقي نقولها ربي يرزقك بالذريه الصالحة، وان شاء الله تفرحينا بجود يا رب العالمين. ان شاء الله تفرحينا بجود، وكيقول لك وتجينا وتقولي لنا راني حامل، وان شاء الله ربي يفرحك. هذه هي، وفرح كل وحده محرومة من الذرية، وكل وحده ان شاء الله ما عندهاش الوليدات نقولها ربي يرزقك وربي يعمر دويرتك يا رب العالمين. سمحوا لي خواتاتي راني نكثر في الدعاء، لهنا كاينين اللي ما يحبوش يقول لك هذه راهي تكثر ضال تدعي ولا، بصح انا والله العظيم نحب ندعي مع خواتاتي. علاه الدعاء مليح، كي نقول لك ندعو لبعضنا ان شاء الله ربي يتقبل منا. هذه هي. دوكا الواحد اللي يحس حاجة في نفسه يحبها لغيره. مثلا كي تكون صاريت لك حاجة، ولا كي تشوفي ذاك الانسان صاريت له ذيك الحاجة تحسي به، تقولي صح كانت عندي انا وعشت هذاك الشعور وعشت هذاك الاحساس، ومهم الى اخره. انا هنا راني نسكت شوية خواتاتي. انا نسيق وبنتي قاعدة تصور، انا حكيت الحالة السيمه ذيك. انا هكا تسياقي نشد البالي يقعد حك حك حك، لازم نرجعها تشعل، ما نحبش انا كنعقب برك بالبالي، نحك السيمه مليح مليح، وكي نقول لك ندير رغوه ونشللها. الحمد لله يا ربي، الحمد لله على نعمه المال، الحمد لله على نعمه الصحة، الحمد لله والشكر لله. والله يا خواتاتي الانسان يحمد ربي، كاين اللي راه قل منه، كاين اللي راه ما عندوش، كاين اللي راه ما عندوش الصحة، كاين اللي راه ما عندوش لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه هي خواتاتي. انا قعدت نكمل في هذاك الماء شغل شلل منها كلش، وزدت عاود جبت الماء شللت. هذه الخزانة هذه تاع مولاها ماشي تاعي خواتاتي، راني كل خطره نقولها. كاين اللي يحبوا صوت السياق، يحبوا قالت لك يحفزنا السياق، والحق تاع ربي انا في داري وراه يحفزني، راني نسياق ونحس بالنشاط، نحس تحسي دارك مفحفحه الله الله، تحسي بالرغاوي والماء والحلاوه. الحمد لله راهي جايتنا القراية ان شاء الله، ربي قدرنا هذا مكان، ربي يحفظنا وليداتنا ان شاء الله، يحفظ لكم اللي عزاز عليكم خواتاتي. اسمحوا لي خواتاتي، راني من داك نسكت خاطر راكم عارفين كاين اللي يقول لك خلينا نسمعوا، راني قلتها لكم من قبل. هذه يا خواتاتي قالت لك وحده محلى النقايه لو كان يبقى. صح oui، محلى النقايه لو كان يبقى. رانا بصح كل يوم نجبدو هاد السياق، ها النقا، ها الماعن، هذيك هذيك هذيك. دوكا تشوفوا النتيجة معايا خواتاتي. شوف كي تنقات الحالة. انا راني نرغون ونشلل، ما نخليش هكاك. شوف خواتاتي، وزدت درت هذاك المعطر، هذاك الريحة هذيك اللي ديريها في وسط الماء، تعرفي تجي تهبل. شوفوا خواتاتي كيفاش راهي تشعل الخزانة. الحمد لله الحمد لله. وكي كملت الخزانة رحت غسلت مواعيني، السياق والاخر غسلت مواعيني. ما حبيتش نطولكم في الفيديو. هنايا قعدت شللتهم، كملت. وهنا بنتي راحت جابت لي النبق، ولا راكم تعرفوا كاش نهار ندي نحي مع خواتاتي. جابت لي النبق، قالت لي يا ماما هاكي، قلت لها خلي حتى نكمل مواعني. والله قلت نصور مع خواتاتي ثاني ونحط معاهم، تعرفوني كل حاجة نحطها معاكم. انايا دركا نجو للكوزينه. الاخت اللي قلتي لي وري لي كيفاش راكي منظمة المطبخ تاعك، ها هو المطبخ تاعي. انا راني حاطه المايده تاع الاخر تاع الماكلة، هاي باينة، راني حاطتها هنا بكراساها. خواتي اختي، حنقول لكم خواتاتي، راكم كاع خواتاتي. المهم راني حاطتها لهنا، دايرتها هنايا مساميه هذيك القجور، هذيك الطاجير هذيك. وهنايا كما شتي هذو القجور دايرة الاخر. السلة تاعي هذه دايرتها لهنا الفوق تاع ماعن. ان شاء الله ما تملوش خواتاتي من الفيديو، راه طويل، بصح حبيت نسجل معاكم خواتاتي. قلت ما نخليهاش في خاطرها، قالت لي وري لي نوري لها. هنايا حاطه الماعن تاعي، راني حاطه ربي مانيش سيرجتهم مليح، حاطتهم هكاك dépannage خاطر راح نبدل في السلة. وهذيك الاخر هذيك معلقه فيها الصوالح تاوعي. وانايا دايرة الفناجل فوق هذه سله صغيرة. وهذا راني وريت لك كلش، ما تقولي لي والو. حطيت لك حتى صفرات تاع الكيكوطات تاوعي. والفوق هاي باينين البنارات تاع القهوة تاع السكر، هذه تاع السكر وهذيك تاع القهوة باينة، وهذه تاع الفلفل الاكحل. وحاطه ثاني الاخر تاع الزيت، القرعة تاع الزيت وتاع الملح وهذا الصوالح. هذه هي، وهذا النبق اللي جابته لي بنتي. المهم ما حبيتش نخليها في خاطرك، قلتي لي وري لي. وخواتها ثاني كاينين يقولوا لك كيفاش راكي دايرة ال potager تاعك. دوك بشوية نوري لكم، ماشي زعما حاجة بصح نشرح لكم كيفاش راني دايراتو. الحمد لله على النعمة. المهم باش القليل الواحد يرضى وربي يعطينا، والله ما يخلينا ربي سبحانه. هذه هي خواتاتي، هذه هي كوزينتي المتواضعة. وهنايا la tointure اللي فضل لي من المايده اللي شفتوها قبل كنت نوري فيها، هاي درتو لهنا، درت له هذاك الفوق، درت له شوية تاع الزبش شغل لصقته هكذا، فكرة من عندي. درت له هذاك les vis ات هذوك ركبتهم. هذه هي كوزينتي. وتحت ال potager دايرة الفارينه، دايرة السميد، الباد نتاع السميد، دايرة القرعة تاع الغاز، دايرة المهم الصوالح اللي ما يليقش يبانوا الفوق ديروهم، لازم ديروهم تحت كيما متعودين تحت ال potager. هذا ال rideau تاعي انا مخيطاتو، شريتو قماشة كخيطو كفيتو يعني كي يقول لك. والفوق راهم باينين البناره تاع التوابل. وهذاك كي حولت potager خليتها لاصقه ثم الفوق، دير فيها المقله ولا دير فيها كش حاجة هكا ولا. وفي تاعي ملك الكوزينة، هذا اللي كيما خلا كيما نقول لك لحقت بيا للعظام جاني هذا الفريجيدير الحمد لله. وهنايا الكانونه بين الطابونه، كل واحد واش يقولوا. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله نقول لك نكون جاوبت الاسئلة تاعكم ووريت لكم واش كاين في خاطركم خواتاتي. هذه هي كوزينتي الحمد لله يا ربي. المهم الا كش ما عندكش potager ولا عندك كش لوحة كبيرة ولا باب ولا، حاولي كيفاش تطرافيكي وديري potager ويلا. هذه هي بسلامه.